اصحاب المطاعم هتزعل مني النهارده بعد الفيديو ده، عشان هقولك النهارده على كل الاسرار والتريكات اللي بيعملوها في السمك السنجاري عشان يطلع طعمه بالتحفه اللي احنا بناكلها في المطاعم دي. هقولك النهارده على حاجه بسيطه جدا هتفرق معاكي وهيطلع طعمها تحفه جدا، احلى واطعم من اللي انت بتاكليه كمان في المطعم. في البدايه بقى كده نقول بسم الله. معايا البايركس بتاعي كده، جبت بطاطستين قطعتهم مكعبات صغيره كده عشان يستووا معايا بسرعه، بصلايه كده كمان قطعتها جوانح، فلفل احمر واخضر، وحطيت كده شويه كده كمان من الشبت المقطع، وبدات ان انا فردتهم بالشكل ده. ملح وكمون وشويه من الكزبره والكركم، وبدات ان انا حطيت عليهم قلبتهم كده في بعض، وحطيت شويه على البطاطس بتاعتي، معلقه من المستردة، معلقه كده من معجون الفلفل الاحمر، حطيت باقي البهارات بتاعتي، حطيت ليمون، وبدات ان انا قلبتهم في بعض كده. وفي الخطوه دي ما تحطيش زيت، وانتي هتتبلي كده السمك بتاعك عشان التتبيله السمك يشرب كل التتبيله. السمك بتاعي غسلته ونضفته كويس جدا وفتحته من الظهر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بجيب كده الفرشه بتاعتي وببدا ان انا اسقي كل السمك كده من التتبيله بالشكل ده كده، واسيبه على الاقل في التشريبه ديت او التتبيله ديت نص ساعه كده على الاقل، عشان اتاكد ان السمك بتاعي اتشرب التتبيله بتاعتي كده وبقى حلو. هبدا بقى بعد كده هجيب بصل وفلفل وكمان بقدونس وحته زبده، واشوح بس الخضار ده تشويحه كده مع شويه ملح خفيفه. التركايه هنا بقى كده معلقتين كده كبار من الزبده في كل سمكيه كده. عايزه اقول لكم هي ديت اللي بتخلي الطعم بتاعها حلو جدا وجوسي كده، وبتديها طعم مميز. وعايزه اقول لكم كمان ان الزبده دي لما بتسيح وبتنزل على البطاطس مع عصير الليمون، انت بتاكلي البطاطس اللي تحت قبل السمك كمان، بيبقى طعمها حلو جدا. عايزه اقول لكم على حاجه هنا كمان، انا كنت نسيت التوم، يعني نسيت احط التوم في التتبيله، فحطيت كده التوم ودعكته كده في قلب التتبيله، كانت الزبده بتاعتي ساحت وادت الشكل الجميل ده. هدخله بقى على فرن مسخن مسبقا درجه حراره 200، نص ساعه في الرف اللي تحت وبعد كده ربع ساعه في الرف اللي فوق، ومع تشغيل الشوايه بتطلع بالجمال والتحفه ده. عايزه اقول لكم طعمها وريحتها حلوه جدا، هتاكلي احلى سمك سنجاري دقتيه في حياتك مع شويه رز صياديه مع البطاطس ديت، طعمها حكايه بصراحه حلوه جدا. جربوه وقولوا لي رايكم.